مساء الخير، مساء الفل. يوم جديد وتجربة جديدة آسيوية في المطاعم الآسيوية مع شيف كريم. شيف كريم، اخبارك ايه؟ عامل ايه؟ تمام، نورتنا تاني. بص، انا مش في السوشي بصراحه. انا السوشي بحب الوانه، وبعدين قال لي بص بقى، ده السوشي والالوان والفرايتي، فطبعا ايه، والوسابي. طبعا الوسابي ده ما كنتش اعرفه من زمان يعني، فجربته مره هوب كده، يعني شكرا يعني. مختلف بطريقه عربيه ان شاء الله. فبصراحه انا بعشق الوان السوشي، يعني الالوان والكلر والتوليفات، ويحطوا مش عارف الورق يلفوا بيه ايه، وهنا عاملين بصراحه فرايتي جميل جدا. شركه كبيره هنا هو موجوده في ماليزيا، عامله مجموعه مطاعم اسيويه، والاجمل من كده ان الاكزيكتيف دايركتور للشركه ديت كشيف هو شيف كريم، صح؟ خلينا بقى نشوف التجربه اليابانيه. يلا بينا. يلا يلا بينا. بيعمل طبق ياباني اسمه راميل. هو اصلا نوعيه الرز الياباني زي قريب جدا من الرز المصري، يعني في حاجات بسيطه من الرز المصري، مش رز عادي، بس بيبقى فيه شويه سكر وخل، فبيتقلب بعد ما يتعمل ستيم، بيتقلب مع بعض وبيتعمل معاه شويه خل وشويه سكر، فالرز بتحس ان هو فيه مزازه شويه. فالطبق هم اصلا عموما اليابانيين بياكلوا بالطريقه ديت. فيلا نشوف الطبق هو بيعمله. ده جابانيز كاري، بيتعمل مع الجينجر والزيت، بيتعمل فرايد، بينزل عليه الكاري مع الدجاج. الدجاج اللي هنا دوت تشيكن شوب، فراخ مخليه، رجول مخليه، بتعمل لها مارينيشن، وبعدين بتحط عليها الفرايد، البريك كرامب زي المقلي. وبعدين لازم تطلع معاها الايج يوك، بيطلع معاها بيضه تقريبا معموله بلانش في الميه حوالي اقل من دقيقه، يعني اقل من دقيقه عشان تطلع نيه. هو اصلا الكسره بياكلها تتفتح بتنزل تبقى زي نيه، هي لسه نيه بس معموله على شكل بيتعمل زي الطريقه اللي احنا عملناها، اللي انت عرفتها قبل كده، بالخل والسكر بعد ما ستيم. دوت حاجه اسمها توفو، بس ياباني، مش توفو صيني ولا ماليزي، توفو ياباني، نوع من انواع الخضار. وطبعا انت عارف السوشي دايما بيبقى في بعض منه ني، موجود ولا ايه؟ في بعض منه ني، فطبعا في جمبري، في كابوريا معموله بلانش سوتيه. بعد كده منه طبعا السلمون بيبقى ني شويه، بيتعمل سلايز مع الخل والليمون، بيبقى مستوي سنه بسيطه. النهارده احنا هنشوف اكلنا الياباني ونشرب الياباني بقى، العصير الاصفر. جريتي يعني على الشاي الاخضر ده بيتشرب بعد على طول عشان هي الحاجات النية اللي اكلتها دي، كل الاكل ده بس اللي عارفين.
فيهاش الدنيا بتتعب يعني. فده بيعمل ايه؟ كلين على كل حاجه زي الديتوكس يعني. شاي الاخضر بيعمل ديتوكس، شاي الاخضر زي السكر هتحط سكر هيضيع على الفول. فهو هنا ان انت بتغسل حاجه، انت بقى بتظبط المعده. لا حلو. لا 100 100. يلا. وفي نهاية تقريرنا ما تنسوش تعملوا مشاركة للفيديو ومتابعة ولايك للبيج على الفيسبوك عشان يوصل لكم كل جديد بننشره، وتعملوا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لو بتشوفونا من على اليوتيوب، ومتابعة على انستجرام وتيك توك، واكتبوا لي في تعليقاتكم أي ملاحظات أو أسئلة تخص أي موضوع. مع خالص تحياتي واشوفكم بكل خير.